في بعض الأراجوزات اللي هم عاملين نفسهم إعلاميين ومش عارف بتوع مجلس الشعب، طالعين يروجوا لفترة تانية للسيسي وبتاع ملكي ومش عارف ايه، ونعود النظام الملكي. انتوا مجانين ولا ايه؟ انتوا عبايط، وانتوا مش شايفين اللي احنا فيه وعمالين ترموا لنا الحمل على الحكومة عشان يغير الحكومة؟ احنا مش عايزين لا السيسي ولا الحكومة. احنا مش عايزين الناس دي، احنا لينا 14 سنة معاهم. الناس دي دمرتنا. الناس دي احنا مشينا وراهم عشان خاطر الامن والامان. الناس دي دمرتنا. الناس دي دمرتنا. لا امن وامان، كل حاجة بتتباع. كل حاجة بتتباع، مفيش حاجة قاعدة في البلد، مفيش حاجة على حالها. ما العيشة بقت غالية، كل حاجة بقت غالية. الكهرباء ومش عارف ايه وقروض قروض قروض. انا ليا فيديوهات من 6 سنين بقول كفايه قروض، بلاش قروض. من 6 سنين، يعني من نص المده اللي فاتت دي، عشان حالنا ما يتدهورش وما نوصلش للي احنا فيه دلوقتي. مش قادرين نوكل على عيالنا، ولا قادرين نصرف عليهم، ولا قادرين، ولا في شغل لينا احنا نشتغل. ومفيش اي حاجه، مفيش حاجه نافعه. مفيش حاجه نافعه. احنا عمالين بنشتغل بايدينا واسناننا، مفيش يوم راح. والحكومه مفيش بالراحه، ولا السيسي فيه بالراحه. يبيعوا وياخدوا ويهبروا ويقول لك احنا بنعمل اثار الزلزال. زلزالة البنية التحتية والبنية الفقرية. ده في بيوت لحد دلوقتي ما وصلهاش مية. في بيوت المية اتقطعت عنها لهم اسبوع. في ناس بتاكل من الشارع. بنية تحتية ايه؟ انت خربتنا. خربت البلد. ما ينفعش كده. ما ينفعش كده. اللي طلع يقول لي واحمد موسى جاي يقول لك الصحة ومش الصحة. ايه اللي خلاك تروح تتعالج بره يا احمد يا موسى وتقول حابب البلد وعشان انت كلب؟ انت وسخ، وان شاء الله امكم اللي جايه مش هتخلي فيكم. احمد موسى ونشأة الديه وكل الناس اللي بتتكلم دي ما بتتكلمش بلسان الشعب. الشعب المصري مش عايز كده. الشعب المصري مش عايز كده، مش عايز اللي انتوا بتقولوا عليه ده. انتوا اللي انتوا بتقولوا عليه ده خرب بيوتنا. احنا مش عايزين لا سيسي، ولا احنا مش عايزينكم. عشان انتوا كدابين، انتوا شويه حراميه، انتوا شله نصابين مع بعض كده. واحنا مش عايزينكم. امشوا براحتكم، عشان احنا لو قمنا هنمشيكم. احنا اقسم بالله هننفجر من كتر الضغط اللي احنا فيه. فهي مش هي موتة ولا اكتر. الموت عندي اهون من اللي احنا فيه ده ومن اللي احنا عايشين فيه. وصل صوتك، عشان احنا جبنا اخرنا. جبنا اخرنا. الناس اللي طلعت تعمل لي حملة 120 مليون جندي مصري. 120 مليون جندي مصري، واحنا رايحين هنروح نحارب اسرائيل؟ طب احنا مين اللي ضرب علينا الطيارة المسيرة دي؟ مين اللي ضرب علينا؟ فين المخابرات المصرية؟ فين الطبقات الجوية المتعددة الطبقات؟ الدفاع الجوي متعدد الطبقات. مش في الامارات برضو؟ مش المفروض ان احنا جيشنا كده بيحارب بيحمي الامارات ولا ايه؟ 120 مليون جندي عليها، هنقف مع اسرائيل نحاصر غزة تاني؟ الناس خلاص. واحنا قلنا السيسي والسيسي ومحلهاش. جه هو وبتاع تركيا رجب اردوغان ووقفوا وعملنا مؤتمر قمة شرم الشيخ العظيم لينا اكتر من سنة اهو. وهم برضو عمالين يتضربوا وقصف واغتيالات ومفيش حاجة وقفت. فين الجيش المصري؟ المفروض ان هو الرئيس السيسي في ظهره جيش مصر. الجيش المصري شايف الكلام ده؟ هو ده ينفع جيش ان انا اطلع احارب معاه؟ شايف اخواتنا بتموت ونقول مش امننا القومي؟ حرب في جنبينا وعلى الاسلام والمسلمين، وناس احنا وقفنا لهم وقلنا هنقف معاهم. تقولوا لي 120 مليون؟ والله العظيم اقسم بالله مش عايزه غير شويه رجاله كده زي الناس اللي راحت عدت من المغرب بس عايزه رجاله مصريين بقى. دي عايزه رجاله مصريين فعلا. عايزه رجاله مصريين يتفقوا ويتوحدوا، ونروح ندخلهم الاكل والشرب ونقف معاهم بسلاح بقى من غير سلاح. هي زي ما هترسم، ما هي موتة والله اكتر، بس اسمنا وقفنا معاهم. عشان الجيش المصري مش شايف. الجيش المصري مش شايف.
الجيش المصري بيبيع فول وطعمية ومش عارف المسيرة ضربته منين. الجيش المصري بيعمل مزارع وبيعمل مزارع سمكية ومش عارف ايه وفول اخضر وجمبري منزوع الراس ومش عارفين الطيارة اتضربت منين. احنا مش عايزين الحكم ده، مش عايزين حكم عسكري، احنا مش عايزين حكم احنا عايزين جيشنا يحمينا ويحمي ويبقى لينا، مش هو اللي يبقى علينا. عايزين جيشنا يقف معانا، لو يقف معانا يحمي حدودنا، ملوش دعوة بالدولة داخليا. الجيش ملوش دعوة بالدولة داخليا، ليك فلوس بتاخد اللي انت عايزه بتاخده، لكن احنا مقابلها ان احنا نكون عايشين في رفاهية. احنا عايشين في كفر، احنا عايشين في ذل، احنا عايشين في فقر، احنا عايشين في قرف، احنا عايشين في مجاعة. وصل صوتك.